علاش مشيتي انت؟ هو بصراحة بزاف ديال الحوايج اللي كانت كتاهلني انني غنمشي لهذا المعهد، وكما قلت لك من 3 سنين ديال قريت، 3 سنين ديال اقتصاد وتدبير، وخديت اجازه في اخر سنه، واخا جات معطلة شي شويه، ولكن ما كنتش لاقي راحتي وما لقيتش ذاتي في ارض الواقع. وهذا الاشكال الكبير اللي عند ابناء المنطقه، اننا ما كيكونش عندنا التوجيه السليم من الاول. دائما كنشوف شي طريق، في الاخر كنلقاو راسنا ضايعين وكنوليو نقلبوا باش ما كان غير باش نديبانيو. اش نقول لك، من الصغر ديالي كان الاب ديالي كيصيفطني، وهذه فرصة نشكر واحد الخال ديالي بالمناسبه، السي هشام، اللي من 6 سنين هو كيديني مع المخيمات الصيفيه. يعني حتى هذا التكوين داخل المخيمات الصيفيه، وباش تعول على راسك وتجمع فراشك وتفيق مع 6 الصباح ودير التجمع وتحفظ الاناشيد داخل واحد المخيم وسط 100 ولا 150 طفل، كان تيأهلني شوية بشوية انني نمشي لهذا الميدان. يعني نعاود ثاني نرجع لدار الشباب، المخيمات ودار الشباب والانشطه مع جمعية حركة الطفولة الشعبيه. من بعد منها جا التدريب ديال الاطر ديال المخيمات الصيفية مع وزارة الشباب والرياضه. دوزت التدريب، نجح، وليت كنمشي للمخيمات.